ميرسي. تفضل بنتي. يعيشك يا حاجة، يزيد فضلك. ياسر بنينه. انا بطلتها القهوة. هذاك الطبيب ولد بن حسانه عرفتو، يسق عليا القهوة والتاء. يظهر لي فيك صبية. لا لا، معرسه يا حاجة. عندك صغيرات؟ لا ما عنديش. لينا حتى وحيد؟ لا. عروسه جديدة. ايوه، وراجلك وين؟ يخدم يا حاجة. الله وحد عليك. ما قلتليش وين يخدم راجلك؟ في بنكه. باب جبلية؟ لا لا يا حاجة، هوني في باب بحر في تونس. وانتي تخدم معاها؟ لا يا حاجة، انا عديت 4 سنين في ال CAPES ومازال ربي ما سهلش. وهال CAPES هذه بنكه؟ لا لا مش بنكه يا اخي. حياة مازالت تبطا؟ لا لا ما بقاتش تبطا، يظهر لي تسكن قريبه. محسوب جيري. وجيت على سقايك ولا على الكهرباء؟ على سقايا. ما ينتك تسكن معاك؟ اش خص يا حاجة، راجلي ما يحبش. ايوه كلهم يكرهوا الحمام، جاتهم على عين العورة.